تكونوا قرابين العيد الفطر. قلت نشارك معكم يعني شي حلويات خفاف وساهلين في المتناول اقتصاديين، بما اننا نيت في رمضان كنكون عندنا الكوك وكيكون عندنا السميده هكا نحضروا بهم البسبوسه اولا الحلويات اللي كنديرهم في مائده الافطار. قلت علاش لا، يعني في اطار دائما نبقاو في ديورنا نقلبوا على الحاجه السهله. نصايب معكم الغريبه تاع الكوك والسميده المعلكه اللي كتعجب بزاف تاع الناس. انا غنقسمها على جوج اشكال، باش غندير وحده بالكاكاو، النص تاع الغريبه غتجي بالكاكاو والنص الاخر عاديه الغريبه اللي كنعرفو. دونك لا بركه الله غادي نقول لكم المقادير اللي عندي، واكيد انا مضاعفه، نعطيكم المقادير تاع نصف القياس ومن بعد غادي نقول لكم انايا دايره المقادير مدوبله. وقبل ما نبداو، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم بلغنا ليله القدر يا رب، وارحمنا وارفع عنا البلاء والوباء. دونك على بركه الله كما كتشوفوا بالنسبه للقياس مثلا اللي بغى يدير غير النص كنديروا ما بين 2 حبات تاع البيض حتى ل3. عندنا في كاس تاع السميده بالنسبه للقياس اللي غادي نقول لكم انا تاع وحده، كاس تاع الدقيق، كاس تاع السميده، كاس سكر حبيبات ما عمرش، نصف كاس عنبه تاع الزيت النباتيه، اكيد القياسات كلهم راه بكاس العنبه. وبالنسبه للكوك كنحتاجو 250 غرام، وخماره ونصف في هاد المقادير اللي قلت لكم تاع كاس في كاس في كاس في نصف كاس تاع الزيت، وملعقه كبيره تاع المربى، والزهر الماء الزهر نحتاجو حتى نسمو به، سكر ثقيل للتزيين كما قلت لكم، نكهه الفاني ولا زهر البرتقال اولا ديروا بشر تاع برتقاله، وكاين كيدير حتى دانون فاني، مي انا نديرها هاد الطريقه سهله وهي اللي كتنجح ليا. هادشي علاش بغيت نشاركها معكم، بما انني كما قلت لكم انا غندير جوج غنقسم داك الخليط. هادشي علاش دايره 2 كيسان تاع السميده، 2 كيسان تاع الدقيق، كاس عامر تاع السنيده، ومازال غنزيد شي شويه. انا كنفضل ان حيت غادي نديرو سكر كلاصي، كاس كبير تاع الزيت النباتيه حيت مضاعفه قلت لكم الكميه. عندي 500 غرام هنايا تاع الكوك جوز الهند نوعيه ممتازه اكيد. وبالنسبه للبيكن باودر راه غادي ندير مازال غنزيدها تولي 2 ساشيات ونص. الكاكاو بالنسبه للنص تاع الخليط، وزهر الفانيلا، و4 حبات البيض، وممكن نزيد شي حبه صغيره يعني في الحدود. ونبداو على بركه الله في المقادير تاعنا. غنبداو على بركه الله، غناخذوا البيض تاعنا بسم الله. بغيتو تزيدوا حبه تاع البيض راه كما قلت لكم ممكن تزيدوهم وحده، انا مضاعفه. نديروا نتوما في داك الكاس السميده، في الكاس تاع الدقيق، كاس السكر، ديروا 3 حبات البيض. انا قلت زعما اللهم عجنا ندير 2 كيلات ونوريكم، ونحاول هذا الاسبوع نمشي معكم في حليوات ساهلين وفي المتناول. كما قلت لكم سكر سنيده، ايضا ساشيه تاع زهر البرتقال. حليوه ساهله وكتجي رائعه، كتبقى دائما راقيه، ما عمرها ما كتقدام. راكم كتعرفوها يعني لا بليبار تاعنا راه حنايا من صغرنا يعني شفناها في ديور والدينا وهاد الحباب ومازال موجوده، كتبقى معلكه غزاله. وزهر البرتقال كما قلت لكم اللي عنده لاغوم تاع البرتقال او يحب هكا ليمونه ممكن. غندير قبيصه الملح القليل، وممكن غنزيد حبه، عندي واحد حبه صغيره في البيض. لماذا؟ بما انني مضاعفه الكميه. هذه بلديه كاع. وغادي نبدا نخدم هاد العناصر اللي عندي، نضربهم شي شويش. بسم الله. واخا هي الحلوه كتعجبني انا نخدمها في القصريه وهي هكا بالليل، سيرتو الا كان شي حد كيبقى كيصب لك العناصر كتجي روعه، كيفكرنا في ايامات الذكريات الغزاله.
طالعه ريحه زهر البرتقال فنه. دونك غنبدا نزيد عاوتاني المقادير اللي عندي: السميده، الكوك. دابا غنزيد المربى كما قلت لكم ملعقه كبيره، انا غندير تقريبا جوج. كما قلت لكم راني مضاعفه الكميه. ايضا بالنسبه لنص كميه غندير نص كاس تاع الزيت، انا غندير كاس تاع زيت نباتيه. ونزيد عاوتاني نطرب الخليط تاعي. غندير واحد نقيطه تاع الزهر، اصلا غنقيسو به في يدينا لا نكونوا كنصايبوا سكر كلاصي. ومن الاحسن انكم سكر سنيده ديروا سكر لاصي في الخليط هذا. انا نخلطها ونرجع لكم. دابا غندير السميده تاعي او البقسماط، كل واحد شنو كيسميه. السميده اكيد تاع الحرشه رقيقه وتكون هي زوينه، واللي كنقدروا بها ايضا البغلير. وايضا غنخلطها ونرجع لكم. وبما اننا بدينا في النواشف السميده وهذا، غادي نزيد الدقيق والبيكين باودر او الخماره الحلوه. نتوما ديروا غير خماره ونص، انا غادي ندير جوج ونص. كما قلت لكم كميه مضاعفه. استغفر الله العظيم. من الاحسن يعني يستحسن الا لقيتو تاخذوا الكوك اللي يكون شويه ميدم، احسن كيعطي النتيجه. صراحه هذا شويه ما ميدمش بزاف، هذا مازال لبقى ان شاء الله. اولا من بعد غنشارك معكم واحد الحلوه اخرى تاع الكوك اللي كتعرفوها معلكه، اللي كتكون هي بالبيض تاع البيض، كتجي فنه، وانا شخصيا كنحماق عليها من الصغر تاعي. ونبدا ندمج في هذا البيكنج باودر مع الدقيق. ودابا غادي نخلط جوز الهند، غادي نمشي به تدريجيا حتى هو. ليسونسيال هذا الخليط خصو يكون خفيف تاع السميده والكوك. غادي نوريكم الشكل كيفاش غيكون. دابا من الاحسن نخدم غير بيديا. هانتوما وانا كنخلط نجمع وكنضيف الكوك او جوز الهند تدريجيا كما قلت لكم، حتى نحصل على واحد العجينه اللي تكون خفيفه. نقدروا نشكلوها كره ولكن تكون كتلصق في اليد. انا ندخل هاد 500 غرام كلها عندي. بالنسبه اللي غادي يدير غير نصف الكميه كما قلت لكم تاع الدقيق كاس وسميده كاس، راه غادي يدير غير 250 غرام اولا ربع تاع الكوكو. استغفر الله العظيم. نجمع هاد العجينه ونرجع لكم. كما كتشوفوا ها الشكل تاعي او العجينه كيفاش ولات، كتكون خفيفه و ميم طون ماشي قاصحه. هانتوما يعني بسهوله تشكل لكم في يديكم. هاي تجمعات وتقادت. غادي نقص كما قلت لكم النصف تاع الكميه اللي غنزيد فيه الكاكاو. بالنسبه لي زوين في هذه الحلوه انه واخا حتى ليله العيد كاع الواحد يحضرها ما كتاخذش شي وقت. انايا دابا مع راكم عارفين هاد الفتره داخلين حنا عاوتاني على هاد الايامات العشر في الاواخر، واحد شويه كيكون مجهود، خاص يكون يسهر شويه يصلي. دونك غنديرها هادي، غادي نخليها تقريبا نصف تاع الكميه. شي مشكل الا جات وحده غالبه على وحده البيضه. ليسونسيال غادي نحضر واحد الشكل. نجيب لكم الكاكاو تاعي اللي قلت لكم سهله واقتصاديه ما كتاخذش شي وقت. هذه ضفت فيها الكاكاو المر، غندمجو نخلط الخليط تاعي ونرجع نديكم عاوتاني. فوالا كما كتشوفوا انا دمجت الكاكاو، تحاولوا تدخلوه مزيان هانتوما ونخليهم يرتاحوا على ما وجدت السكر سقيت.
التفناد ونوجد الطاوه تاوي باش غادي نغص فيهم الغريبه تاعنا. غادي نبداو على بركه الله. ارتاحت لينا الحليوه تاعنا. بالنسبه للقياس اللي بغيتو تاع الغريبه نتوما احرار. كنقيس بشويه الماء الزهر ايديا ونديرها هكا ونفندها في السكر سقي. بغيتوهم صغيورين بغيتوهم كبار، وحاولوا تبعدوهم شويه مع الخميره عاوتاني راه كيزيدوا يكبروا شويه ضعف الحجم تاعهم. انا بالنسبه لي هذا القياس راه مزيان. هذاك الزهر والسكر كلاصي كتجي غزاله. كاين اللي كيديرها كلها هكا دواره في هاد السكر كلاصي كله، كاين مبغيتهاش بزاف هكا ونضغطو عليها من الوسط. نتوما عينكم ميزانكم، اللي بغى شي غريبه كبيره عطي العين راه يدير كبيره، باقي سي شويه راه يدير. انا ندير لكم شي وحده كبيره. هانتوما انا غادي نبقى نكمل هاد الكويره تاوي. كما قلت لكم حاولوا تبعدوها شويه على بعضياتها. كنحاول نبعدهم حيت كيتزاد شويه الحجم تاعهم. اللهم يبقاو بعاد. دائما الماء الزهر كنقيس به ايديا باش كتبقى ديك النسيمه، وفي نفس الوقت كيدور ليا الغريبه تاعي بسهوله. والسكر بودره حاول نضغط عليها هكا في الوسط. كما قلت لكم هي سريعه التحضير، تاخذ شي وقت. نجيب طاوه اخرى. ودابا جا الدور تاع هذه اللي بالكاكاو. بسم الله. هذه بالكاكاو شويه نشفات شويه، كتجي بحال المعلكه تاع الكاكاو. شعلت الفرن كيسخن. غندخلوا الحلوه تاعنا على 180 درجه. غادي نكونوا مشعلين كما كتعرفوا دائما الغريبه في الاول كتبغي غير الفوق. كما كتشوفوا كنفندوها سكر كلاسي او سكر سقيط. دائما ماء الزهر. كاين اللي كيديروا نقيطه تاع الزيت، الا ما كانش عندكم ماء الزهر ديروا غير الماء العادي ماشي مشكل. ها هو الماء الزهر كيعطي واحد النسيمه. سيرتو حنا دابا الحلوه دايرين فيها كاع القوه مع الزهر البرتقال على كلشي. اللهم شوف نسريت. انا غادي نبقى نكمل الشكيله تاعي. دابا دخلت الطاوه الاولى للفوق الفرن، وكما قلت لكم يكون شاعل الفوق في الاول اي غريبه باش يكون هذاك التشقق تاعها. ونكملوا في هذه تاع الكاكاو والشوكولا. الكاكاو والكوك. ودائما تبقاو قراب الفرن حيت غير كطيب، يعني ما كتاخذش شي وقت. سيرتو الفرن الكهربائي وحتى الغاز، الا كان عندكم فران تاع الغاز وكان مجهد يعني راه داغي
كتبغي الواحد يكون قريب منها. كالعاده غادي نكمل ونرجع لكم. هانتوما ما شاء الله كتشوفوا الغريبه تاعي كيفاش جات مشقه وتحمرات باقا هشيشه. هانتوما كتجي ناجحه وغزاله كما قلت لكم، وحتى القياسات هانتوما يعني في الحدود. ودابا غادي نزيد الاخر الثانيات الاخرين ونرجع لكم. هانتوما راه باقا هشيشه سخونه يعني نتكايس ولا حتى تبرد. كتجي غزاله كما قلت لكم. هانتوما شحال كتبان هشيشه، ماشي كتبان فعلا هشيشه كلها مفرقعه، كتجي غزاله. ممكن نكمل في الطهو ونزيد اشكال الاخر. شوفوا هذه تاع الكاكاو جات فنه حتى هي مشقه بزايد، جات غزاله باقا سخونه. هانتوما كيفاش مشقه. هانتوما زوينه بالكاكاو، حتى الاخرى حتى هي كلها مشقه ما شاء الله ورطبه. ها هي خصكم دائما ملي تبغوا تحيدوها خلوها بلاتي تبرد شويه حيت كتكون هشيشه باش ما تكسرش لكم. هانتوما خرجت الطابه كيفاش دايره، واو سخون سخون سخون، زوين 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 والله الا بوكاس. شفتوا شوفوا ما شاء الله كيفاش كتجي زوينه. هذيك كتبان بحال داك المعلكه تاع الكركاع اولا الكاوكاو، كتجي زوينه. وباقي عندي في الفرن كما قلت لكم حيت ضاعت الكميه، وانتم راه نص الكميه ممكن تخرجوها. كما كتشوفوا وصلنا للنهايه. هذا هو الشكل تاعنا، هذا هو الطبق تاع الغريبه كما قلت لكم بالشوكولا او بودره الكاكاو. ايضا العاديه كتجي كما قلت لكم غزاله مشقه، كتشوفوا فيها على عينيكم. هانتوما كيفاش كلها مشقه كتجي غزاله. هانتوما هذه تاع الكاكاو تاع الشوكولاته، وهذه حتى هي نتوما كتشوفوا فيها ما شاء الله كلها مشقه وزوينه ورطبه كلها كتفتت. كان هذه اول وصفات اول حلويات تاع العيد. ان شاء الله الى كتاب الحلوه المقبله تكون رخامه، ونتمنى يعني تلقاكم لا فيديو في احسن الاحوال. وكالعاده ما تنساوش لايك وبارطاج وسبسكرايب بالضغط على الزر ادنى للفيديو. والى اللقاء.